صحابهم، يعني كانوا معاهم في المحل، كانوا جالسين. وداك الليلة المحل سدوه بكري شويه، بحال دابا مثلا موالفين يسدوا المحل مع 11 ديال الليل، داك الليلة سدوه مع 8، مع 8 صافي سدو. جا حمد حل الباب التحتانيه، donc الباب ديال التحتانيه عنده الساروت ديالها، يعني هي الباب اللي كتأدي مثلا الدروج، باش كطلع الدروج كتلقى ال premier étage، هو كانت عنده الساروت ديال الباب ديال الزنقه. فدخلوا بقاو دوك الثلاثة لتحت، حمد طلع ودق في الباب، خرجت مرات المحامي، في دقه هو يدخل عليها، ضربها 5 ديال الضربات لكرشها لقلبها، بدات كتغوت، طاحت. المحامي كان في الطواليت، سمع الغوات، خرج هو، يعني فاش كان داك الغوات هما طلعوا هذوك الثلاثة، فهجموا عليه كاملين بهم، 4 بهم، ضربوه شي 6 ديال الطعنات، قتلوه صافي طيحوه. دابا لقاو راسهم عندهم 2 ديال الجثات، خاصهم يشوفوا كيفاش.